سبحان الله وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وإن إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. سبحان الله. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. سبحان الله. ما شاء الله. واخفض جناحك للمؤمنين. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. سبحان الله الكريم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. ما شاء الله طيب. ما شاء الله. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. اللهم بارك لك في صوتك. ما شاء الله. ما شاء الله. إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
صدق ما شاء الله سبحان الله لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. اللهم بارك لك فيه وفيه ما شاء الله سبحان الله الكريم बहुत सुपर है सर बहुत وقل إني أنا النذير المبين. سبحان الله سبحان الله الكريم واصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
أحسن الجزاء. سبحان الله وبحمده بارك الله في عمرك. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون ما شاء الله. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين سبحان الله. اللهم اجعلنا من الساجدين. سبحان الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ليلة